نخرج إليهم. وأنتم عارفين حمية الشباب، والنبي صلى الله عليه وسلم لأنه يريد أن يعلمهم أنهم هم بناة الأمة وأن هذا الدين مسؤول منهم، فكان بينزل على رأيهم صلى الله عليه وسلم. فلما لقى الشباب كثرة، النبي صلى الله عليه وسلم قام جاي قايم من الجلسة ورايح البيت يلبس لقمة الحرب، لبس الحرب. الشباب سريع في التقدم، سريع في الانفعال، سريع في الهدوء. فقالوا احنا أجبرنا النبي صلى الله عليه وسلم على رأي لا يحبه، احنا نرجع للنبي صلى الله عليه وسلم تاني ونقول له يا رسول الله احنا عجلناك وخالفنا رأيك، إن شئت أن تقاتلهم في المدينة نحن معك. فراحوا خدوا نفسهم كده الشباب وراحوا خبطوا على باب النبي صلى الله عليه وسلم، ففتح لهم وقد لبس عدة الحرب. قالوا يا رسول الله إنا نرى أننا أجبرناك على رأي لم تحبه، فإن شئت يا رسول الله تقاتلهم في المدينة ونحن معك. فقال النبي صلى الله عليه وسلم ما كان لنبي إذا لبس لأمة الحرب، يعني لباس الحرب، أن يخلعه حتى يحكم الله بينه وبين عدوه. كأنه يعلمهم صلى الله عليه وسلم إذا أخذنا قرار فلا نرجع فيه، خلاص حتى أنا هذا الرأي كان مخالفا لي لكني نزلت على رأيكم. بعد ما تصلوا على الحبيب النبي صلى الله عليه وسلم خرج بيهم، وهم خارجين صلى الله عليه وسلم في الطريق كان معاه كام؟ 1000 مقاتل صلى الله عليه وسلم، قصاد كام؟ قصاد 3000. وهو طالع صلى الله عليه وسلم ابن سلول المنافق في نص الطريق قام جاي قايل إن محمدا قد سمع كلام الشباب وخالف رأيي، والله لأرجعن ولا يرجعن معي من يريد. فقام جاي راجع ومعاه كام؟ ومعاه 300. رجع ومعاه 300 وتبقى 700 مع النبي صلى الله عليه وسلم. وصل النبي صلى الله عليه وسلم كعادته أحد الأول، وبدأ صلى الله عليه وسلم يسيطر على المكان، بحيث إن يجي خالد بن الوليد ويجي أبو سفيان القائد العام للمشركين يلاقي الأرض متنظمة وجيوش المسلمين مسيطرة على الأرض. عمل إيه؟ الناحية الوحيدة المكشوفة في المدينة الناحية الجنوبية، وكل المدينة من الثلاث نواحي إما جبال وإما أشجار، فطبعا مش هيعرفوا يهجموا إلا من ناحية واحدة. النبي صلى الله عليه وسلم وهم داخلين قام جاي موقف في الجهة اللي هم هيهجموا منها، من أول جبل الرماة من هنا أول عسكري، وآخر عسكري عند جبل أحد هنا. يعني الجيش كان واقف فين؟ كان واقف بين الإيه؟ كده. وقام جاي النبي صلى الله عليه وسلم موقف على جبل الرماة 50 رامي. قال المشركين ملهمش مدخل إلا أن يقاتلونا ننتصر عليهم أو ينتصرون علينا، وليس لهم مدخل إلا أن يلتفوا من ورائنا. قام جاي المكان الوحيد اللي ممكن يلتفوا منه قام جاي موقف عليه كام؟ 50 صلى الله عليه وسلم. وأمر عليهم عبد الله بن جبير وقال له يا عبد الله إن رأيتمونا نغنم ننتصر فلا تشاركون النصر ولا تبرحوا أماكنكم، وإن رأيتمونا نذبح وتتخطف جثتنا الطير، يعني بقى تطرتكم مننا، فلا تتحركوا من أماكنكم. والنبي صلى الله عليه وسلم من عادته لما يأكد على حاجة قوي كأنه بيبقى حاسس إن في حاجة جاية من ناحيتها، فأخذ النبي يؤكد عليهم تأكيدا صارما أنه لا تبرحوا أماكنكم مهما حدث. النبي صلى الله عليه وسلم صف الجنود ووقف الرماة. جاء أبو سفيان عشان يقاتل ومن معه من المشركين يقاتل النبي صلى الله عليه وسلم، فوقفوا أمامهم وجها لوجه. في أول المعركة الصحابة أبدوا شجاعة منقطعة النظير. في أول المعركة يعني سيدنا حمزة كان يهد الصفوف هدا، كان سيدنا حمزة يعلق هنا ريشتان كده، ريشة، هذه الريشة كانوا إذا رأوها يقولوا سيقاتل حمزة حتى الموت. حط سيدنا حمزة الريشة وبدأ القتال، وبدأ حمزة يهد الصفوف، ما كانش بيقاتل واحد ولا اتنين، كان بيقاتل بالصف. فإذا قاتل الرجال جندلهم جميعا سيدنا حمزة. وسيدنا مصعب بن عمير كان حامل للراية، طبعا سيدنا مصعب اللي جهز المدينة كلها بالدعوة لسيدنا رسول الله، فحمل الراية وقاتل مصعب قتالا شديدا. في أول المعركة الصحابة يعني افترسوا أعدائهم، لم يمر وقت بسيط إلا وكان الصحابة يتأهبوا للنصر على عدوهم. حضرتك بدأوا يتأهبوا للنصر، وبدأ المشركين يلملموا راياتهم ويجمعوا نساءهم، كانوا جايبين معاهم النساء عشان يحموا جيش المشركين ويقولوا سنقاتل محمدا إلى آخر نفس عن نسائنا وعن أعراضنا، كأنهم بإيه؟ فالمهم بعد ما بدأ المسلمين ينتصروا النساء بدأت تجري والمشركين يجمعوا الرايات ويجروا والمسلمين وراهم.
بيجروا وراهم. خلاص اوشك النصر يعني قيد شبر. فالرماة أول ما شافوا سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم ومن معه من الصحابة يطاردون المشركين قالوا انتهت المعركة والمشركون سيفروا بلا رجعة، ونحن ننزل لنشارك الغنائم. لأن كان بعض الصحابة بدأ يجمع من الغنائم اللي بيسقطوها هم بيجروا، يعني هو بيجروا ويسقطوا غنائم، فبدأ يجمعوا منهم. فلما شافوا الغنائم بتجمع النظرة إلى الدنيا غيرت أحوالهم. حتى ربنا في سورة آل عمران يقول منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة. كأنك وانت في موطن من مواطن الآخرة أول ما عينك تيجي على الدنيا اعلم أن الله سيرفع عنك المدد سبحانه وتعالى. هم بصوا للدنيا وقالوا ننزل. سيدنا عبد الله بن جبير النبي أمروا عليهم لأنه له نظر في الرجال صلى الله عليه وسلم، فقال لهم إياكم أن تبرحوا أماكنكم، إن رسول الله حذركم، إن رسول الله أكد عليكم. فلم يلتفتوا إليه والدنيا سيطرت عليهم وجروا. بقي سيدنا عبد الله بن جبير ومعه 10، وال40 نزلوا يعملوا إيه؟ يطاردوا. سيدنا خالد بن الوليد كان ساعتها كافرا، لمح بس ال40 بينزلوا، وكان قائدا حاضر الذهن شديد الذكاء. فأول ما شافهم نزلوا التف على طول وقام جاي طالع وهو الجنود اللي معاه، والجبل ليس عالي النسبة، وقتلهم في أقل من دقائق. وبعدين التف بقى وبدأ يجري هو يطارد المسلمين الذين يطاردون المشركين. المسلمين فجأة لقوا حد بيقول اعلو هبل، وسيل ال3000 كلهم بقى أعزك الله اللي مع سيدنا خالد كلهم بيطاردوا المسلمين. أعزك الله في هذه اللحظة وقف المسلمون فرأوا عدوا من أمامهم، سمع خالد وبيقول اعلو هبل فوقف اللي كانوا بيطاردوهم. فاللي جايين من ورا يلاحقون رسول الله، واللي قدام وقفوا وبدأوا يطبقوا على النبي والصحابة زي الكماشة. في اللحظة دي ال3000 من المشركين كلهم بيحاولوا يقتلوا واحد. مين؟ لك أن تتخيل بقى، كله مش بركز على المبارزة، كله السهام والسيوف والرماح موجهة إلى سيدنا رسول الله. في هذه اللحظة بدأت ملحمة من المحبة والتضحية والفداء يثبتون مدى حبهم لرسول الله صلى الله عليه وسلم. خلاص وهم في هذا الوقت صدرت من الصحابة بطولات غير عادية. سيدنا طلحة بن عبيد الله وقف دون النبي صلى الله عليه وسلم. سيدنا أبو دجانة ترس على النبي صلى الله عليه وسلم، احتضنه وأصبح يتلقى عنه السهام بظهره حتى صار ظهر أبي دجانة كالقنفذ من السهام. سيدنا زياد بن السكن وقف وكان معه 10 ظلوا يقاتلون عن رسول الله حتى أفناهم المشركين جميعا، لدرجة سيدنا يزيد من كتر ما اشتدت فيه الجراح أخذه النبي صلى الله عليه وسلم على فخذه ثم مسح عنه التراب بيديه وقال اللهم إني أشهدك أن يزيد بن السكن قد وفى، اللهم إني أشهدك أني راض عنه فرض عنه. وبدأ أعزك الله بقى في هذه اللحظة ابن قمئة وكان من المشركين حفر للنبي صلى الله عليه وسلم حفرة عميقة، يعني إذا وقف فيها الرجل وصلت إلى صدره، وغطاها ببعض الأشياء التي لا يلتفت الناظر أنها حفرة. النبي صلى الله عليه وسلم طبعا بيقاتل والصحابة بيقاتلوا من حواليه ومرميين في كل مكان من شدة الجراح ومن شدة هجوم المشركين. بيرجع سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم إذ به يقع في حفرة عميقة. أول ما وقع ارتطم وجهه الشريف بالأرض وبدأت الدماء وكسرت رباعياته أسنانه اللي قدام وبدأت الدماء تخرج من فمه خروجا غزيرا. ابن قمئة جه من وراه لما لقى النبي صلى الله عليه وسلم وقع وبالسيف على المغفر الذي كان يلبسه النبي صلى الله عليه وسلم في رأسه. من شدة الضربة الحديد اللي في المغفر اتلوى ودخل في عظم خد النبي صلى الله عليه وسلم، فبقى النبي صلى الله عليه وسلم بقه بيجيب دم والحديد دخل في ايه؟ في عظم وجهه الشريف. جه النبي صلى الله عليه وسلم يقوم ما استطاع ان يقوم. سيدنا طلحة في هذه اللحظة كان كل ما يقول للنبي انا دافع عنك يا رسول الله استنى انت، انا دافع عنك يا رسول الله استنى انت. كأن سيدنا طلحة النبي عينه اللحظة صلى الله عليه وسلم. فلما الصحابة كلهم ماتوا بين يدي النبي صلى الله عليه وسلم قام جاي سيدنا طلحة قال له يا أنا يا رسول الله، فقال دونك يا طلحة. فسيدنا طلحة بيقول لك قاتل قتال كل من مات بين يدي رسول الله، يعني شوف كل اللي ماتوا دول هو قتل قدهم، وظل يصد بقدمه حتى ملأت السهام قدمه ويصد بيديه حتى شلت أنامله، وظل يقاتل حتى غاب عن الوعي ووقع في الحفرة. يعني من كتر القتال الصحابة رايحين يلحقوا النبي صلى الله عليه وسلم فقال لهم دونكم طلحة فإنه يموت الحقوه. فنزلوا عشان يطلعوا سيدنا طلحة
سيدنا طلحه فقد الوعي، وهم بيشدوه اول ما فتح عينه اين رسول الله؟ اين رسول الله؟ قالوا له موجود. قال لهم اقيموني على قدمي. هو بيحكي بيقول ما كنتش قادر احط رجلي على الارض من الالم اللي فيها. فلما رايت رسول الله على اللهم صل وسلم وبارك عليه، لما رايت رسول الله على هذا الحال بيقول تكلفت ان اسير على قدمي حتى يحمل علي رسول الله. بداوا في اللحظه دي يعملوا ايه؟ ينسحبوا ناحيه احد، ناحيه الجبل، والنبي صلى الله عليه وسلم ياخدهم وينسحب بيهم صلى الله عليه وسلم. سيدنا طلحه هو تعبان كده بيقول ايه؟ بقيت اكور نفسي، هو مش قادر يمشي عشان النبي صلى الله عليه وسلم يصعد على ظهري الى احد، واقوم طالع الصخره، اقوم اثني نفسي وانحني حتى يصعد على ظهري رسول الله صلى الله عليه وسلم. في اللحظه دي بقى طبعا الدماء سالت قبل ان ينسحب صلى الله عليه وسلم، سالت الدماء من وجهه الشريف، عايزين يطلعوا حلقات المغفر من خده صلى الله عليه وسلم. يقوم ينزل سيدنا ابو عبيده بن الجراح، الصحابه، سيدنا مالك بن سنان يلاقي الدم بينزل من خده، تخيل المحبه، يقوم حاطط بقه على خد النبي ويمص الدم بنفسه، حتى قيل ان النبي صلى الله عليه وسلم بشره بالجنه لاجل ذلك. سيدنا ابو عبيده قال لهم دونكم رسول الله، سيبوا لي النبي صلى الله عليه وسلم، وخد النبي صلى الله عليه وسلم وبدا يحاول باسنانه انه يطلع حلق المغفر من خده صلى الله عليه وسلم. فضل يعالج المغفر باسنانه لغايه ما اسنانه ايه؟ سقطت، واخرج المغفر والدم يتفجر من خد رسول الله صلى الله عليه وسلم. سيدنا علي والسيدة فاطمة يكبوا المية على خد النبي صلى الله عليه وسلم والدماء تزداد غزارة، لغاية ما السيدة فاطمة جابت قطعة كأنها من حصير ثم مستها بالنار وكوت بها جرح رسول الله صلى الله عليه وسلم. النبي صلى الله عليه وسلم طلع بقى والصحابة قتلى في كل مكان، وبعدين بدأ النبي صلى الله عليه وسلم يصعد إلى جبل أحد، يصعد على ظهر سيدنا طلحة، حتى النبي صلى الله عليه وسلم قال أوجب طلحة. أوجب طلحة يعني استوجب الجنة. وسيدنا طلحة بيقول وأنا ماشي على رجلي وأنا لا أستطيع أن أضعها على الأرض، ولكني تكلفت المشي من أجل رسول الله صلى الله عليه وسلم، فأقام الله لي قدمي وشفاها في الحال. يعني أنا حملت عليه عشان خاطر النبي، أم جاي ربنا باعت فيها المدد سبحانه وتعالى. صعد النبي صلى الله عليه وسلم ومن معه من الصحابة على جبل أحد، وبعدين بدأ المشركين بقى يلملموا بعضهم، وأبو سفيان قال لخالد، خالد قال لأبو سفيان، قال له نحن لم نفعل فيهم شيء، لم نستولي على المدينة ولم نهزم الجيش. فأبو سفيان قال له لو أنك تبعته لتقتله لاستماتوا في الدفاع عنه، ولكن كفى فقد سأرنا لبدر. طلع النبي بقى والصحابه ومالوا الجبل كده، قام جاي رايح خالد بن الوليد مع ابي سفيان، وابو سفيان نادى باعلى صوته اعلو هبل اعلو هبل. في الوقت اللي بدأوا يهجموا فيه على النبي صلى الله عليه وسلم ظل يدافع عنه، فجاء ابن قمئة لشبه سيدنا مصعب بسيدنا رسول الله وقتل مصعب وظن أن مصعب رسول الله. حتى اللحظة اللي قتل فيها سيدنا مصعب صرخ ابن قمئة قتلت محمدا قتلت محمدا. بعض الصحابة اتلبخوا، بعضهم ما قدرش، فضل يجري ناحية الجبل ولا يلوي على أحد، والنبي واقف عمال ينادي عليهم. حتى القرآن قال إذ تصعدون ولا تلوون على أحد والرسول يدعوكم في أخراكم فأثابكم غما بغم. ليه؟ لكي لا تحزنوا على ما فاتكم ولا ما أصابكم. من الناس اللي ماتوا سيدنا عمرو بن الجموح، راح للنبي صلى الله عليه وسلم وقال له يا رسول الله، كان له 4 من الولد، قالوا له إحنا نكفيك القتال، فقال يا رسول الله إني أعرج وإني أريد أن أطأ بعرجتي هذه في الجنة. فقال النبي صلى الله عليه وسلم اتركوه عله يطأ بعرجته في الجنة. كم من الشهداء سيدنا عبد الله بن حرام ليلة المعركة قاعد يعمل قرعة هو وابنه، يقول له أنا اللي أطلع، يقول لا أنا اللي أطلع، يقول له أنا اللي أموت مع النبي صلى الله عليه وسلم، وده يقول له لا أنا اللي أموت مع النبي صلى الله عليه وسلم. فقاموا بقرعة، فالقرعة خرجت من نصيب مين؟ سيدنا عبد الله بن حرام. فسيدنا جابر قاعد يعيط يبكي. سيدنا عبد الله بن حرام قال له يا جابر والله لو كانت غير الجنة لآثرتك بها ولكنها الجنة. سيدنا جابر وهو داخل بعد المعركة عشان يشوف أبوه، فأبوه متقطع، يعني بعض الصحابة مات بأكثر من 70 ضربة برمح أو بسيف. سيدنا أنس بن النضر والمسلمين بعضهم بيرجع، بعضهم طلع لأحد، وبعضهم لما سمع أن النبي قتل بيرجع. فسيدنا أنس داخل المعركة كان في تجارة وما يعرفش المعركة، فلما عرف جاي جري، فأول ما جه لقى صحابة راجعين، قال لهم رايحين فين؟
قالوا له النبي صلى الله عليه وسلم مات، هنعمل ايه في الحياه بعد النبي صلى الله عليه وسلم؟ قال لهم اذا كان النبي مات فماذا تصنعون بالحياه بعد رسول الله؟ قوموا وارجعوا وموتوا على ما مات عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم. دخل سيدنا انس قبل سعد بن معاذ قال له ما تفعل يا انس؟ قال الجنه ورب النضر إني أشم ريح الجنة دون أحد. بقول لك فدخل وقاتل قتالا شديدا لم يستطع أحد أن يفعل مثله حتى رأوه ميتا تحت جبل أحد في الموقع الذي شم منه ريح الجنة بعد ما صلوا على النبي صلى الله عليه وسلم. سيدنا حمزة، سيدنا عمرو بن الجموح، سيدنا أنس بن النضر، سيدنا عبد الله بن حرام، لما دخل سيدنا جابر عشان يشوف سيدنا عبد الله بن حرام فقعد يبكي، فالنبي قال له إيه؟ قال له ابكيه أو لا تبكيه فلا تزال الملائكة تظله بأجنحتها منذ أن مات. ثم قال له اسمع يا جابر والله ما كلم الله أحدا إلا من وراء حجاب، وكلم أباك كفاحا يعني من غير حجاب. فقال له يا عبد الله تمنى علي، فقال يا رب أتمنى أن أرجع إلى الدنيا فأقاتل فأموت شهيدا لما رأيت من فضل الشهادة. فربنا قال له أنا أبلغهم عنك، ونزل قول الله عز وجل ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون. قالوا الغزوة دي كان فيها أمرين أساسيين. أول حاجة إن الصحابة كانوا منتشيين بنصر بدر، فأحب الله أن يربيهم بهزيمة أحد. والهزيمة جت منين؟ جت من النظر للدنيا ومن ترك الآخرة ومن نسيان العبد لما خلقه الله، ومن نسيان العبد أن الأعلم بأمور الحياة رسول الله، فإذا وجه لشيء فيجب أن تفني حياتك في طاعة أمر النبي صلى الله عليه وسلم. ثاني حاجة إن لما أشيع أن النبي صلى الله عليه وسلم قتل كأنها كانت تجربة للصحابة حتى يعلموا أن النبي بشر وسيموت. فلما سمعوا أنه مات كأنها حتى إذا مات في الوقت الذي قدره الله له يكون الله عز وجل قد لطف عليهم موته بأنهم سمعوه قبل ذلك. نزلت الآية في آل عمران اللي بتتكلم عن غزوة أحد، قال وما محمد صلى الله عليه وسلم إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم. حتى الناس اللي مشوا كان منهم سيدنا عثمان بن عفان رضي الله عنه وأرضاه ما قدرش يرفع سيف ويتحرك بعد ما سمع أن النبي مات. فربنا سبحانه وتعالى قال فيهم إن الذين تولوا منكم يوم التقى الجمعان إنما استزلهم الشيطان ببعض ما كسبوا ولقد عفى الله عنهم إن الله غفور حليم. فأول حاجة أن الإنسان خلق من أجل الآخرة فيجب ألا ينشغل عن الآخرة. تاني حاجة لازم تكون كل حياتك مرهونة بسيدنا رسول الله. فالله عز وجل لم يكرم الناس بهداية ولا بنفع إلا من وراء رسول الله. فإذا أمر رسول الله ائتمرنا وإذا نهى رسول الله انتهينا. فلو الواحد همه على الآخرة وراهن حياته بسيدنا رسول الله إن شاء الله لا يكون بعد ذلك إلا الخير ولا تتكرر هذه الكسرة. خدوا بالكم هم لا خدوا المدينة ولا قتلوا من المسلمين كثيرا، ولكن هي كسرة حتى يتعلم الصحابة ألا يخالفوا رسول الله، وإحنا من وراهم لا نخالفه لا في صغير ولا في كبير. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يجمعنا مع شهداء أحد في الجنة، وأن يجعل زيارتنا لهم زيادة في رؤيتهم لوجه الله الكريم، وأن يجمعنا وإياهم مع الحبيب المصطفى في أعلى جنان الخلد. وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ربنا ينفعني وإياكم بما سمعنا ويتقبل مني ومنكم. شيخ أحمد ما كلمتناش سيدنا حمزة يا شيخ أحمد. ما كلمتناش ما تكلمش عن سيدنا حمزة؟ سيدنا حمزة بعد المعركة سيدنا حمزة جت هند بنت عتبة لأنه قتل أباها وأخاها وعمها في بدر. فجت بقى وهو ملقى على الأرض وقالت لوحشي مزق كبده، فمزقت بطنه وأخرجت كبده. أرادت أن تبتلع الكبد فلم تقدر فلفظته. والعلماء قالوا كأن الله عز وجل كرم كبد حمزة أن تأكله وهي كافرة في هذا الوقت. سمعت ان الكلام ده افترى على السيدة؟ لا دي حقيقة، الكلام ده وارد في الصحاح، مش افترى ولا حاجة. هي فعلا راحت حضرتك ده وقفت قدام النبي صلى الله عليه وسلم، ووقفت في اول معركه تقول للرجال ان تقبلوا على المعركه نعانق ناخدكم الاحضان ونفرش النمارق
وان تدبروا نفارق فرقا، كانت هي اللي ماسكه الرايه وبتحمس الرجال على وطبعا هي اللي جايبه وحشي، فاللي ماسكه الرايه وجايبه وحشي هتترفع انها تبقر بطنه. النبي صلى الله عليه وسلم بالمناسبه ما رؤي يبكي ويشهق وينتحب الا عند رؤيه حمزه. النبي صلى الله عليه وسلم كان دايما يعيط على الساكت. اول مره الصحابه يلاقوه بيشهق وبينتحب وانفاسه وزفراته تخرج مع البكاء يوم ساعة أن رأى حمزة على هذا الحال، حتى قال والله لأمثلن ب70 منهم. أول مرة يقول كده، هم قطعوا مناخيره وقطعوا دانه وقطعوا بطنه، والله لأفعلن ذلك ب70 منهم. يوم ربنا ينزل قوله وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. ده لعامة الناس. طب انت بقى واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. فالنبي صلى الله عليه وسلم يعني جت سيدة صفية عشان تشوف سيدنا حمزة أخوها، فالنبي صلى الله عليه وسلم قال للزبير ابنها روح وخلي أمك ما تجيش تشوف أخوها في المنظر ده. فسيدنا الزبير جري وقال له أمه راح فين؟ قالت له انت خايف ان انا افقد اعصابي عشان شفت اخويا متقطع؟ والله لاصبرن واحتسبن وما حدث لاخي انما هو لوجه الله. فالنبي راح قال للنبي ده بتقول كذا وكذا، قال اتركها. فنظرت اليه ثم اخذت تضع يدها في كمها وتبكي ولكن في صمت. النبي صلى الله عليه وسلم بقى بعد الغزوه دفن الصحابه ازاي؟ 70 شهيد، عنده 70 شهيد صلى الله عليه وسلم. يقول لك حفروا لهم الحفر وكان يعني يدفن في القبر الواحد ل2 و3، فكانوا يجيبوا ال2 أو ال3 ويحطوهم ويقولوا يا رسول الله نقدم مين اللي ندخله الأول؟ يقول قدموا أكثرهم حفظا للقرآن. فكان النبي صلى الله عليه وسلم حتى يكرم في دخول القبر مين؟ الحفظ للقرآن. قال على 2 ادفنهم لي مع بعض. قال صلى الله عليه وسلم ابحث لي عن عبد الله بن حرام أبو سيدنا جابر وعمرو بن الجموح. قالوا لما يا رسول الله؟ قال ادفناهما لي سويا فإنهما كانا يتحابان في الله، كانوا بيحبوا بعضهم في الله فيندفنوا مع بعض. النبي صلى الله عليه وسلم قال لواحد من الصحابة ابحث لي عن سعد بن الربيع، فراح فلقى سعد بن الربيع على الأرض ما بين 70 ضربة بسيف وبرمح وهو يلفظ أنفاسه الأخيرة. فالأنصاري قعد على ركبه وقال له يا سعد رسول الله يسألك كيف تجدك؟ عمل إيه؟ فقال أجدني أشم ريح الجنة وأنا في مقامي هذا. يا أنصار أبلغ عني إخواني الأنصار وقل لهم يقول لكم سعد بن الربيع لا عذر لكم إن وصل المشركون إلى رسول الله وما زالت فيكم عين تطرف. يعني أنا بموت أهو، آخر حاجة آخر وصية إياك أن يصلوا للنبي صلى الله عليه وسلم ولسه فيكم رمى، على ما يوصلوا للنبي صلى الله عليه وسلم يكونوا خلصوا عليكم كلكم. فكان أرواحهم فدا للنبي صلى الله عليه وسلم وكان مهاجهم فدا للنبي صلى الله عليه وسلم وكان كل ما يملكون فدا للنبي. دخلت امرأة من الأنصار عشان خاطر تطمن على النبي صلى الله عليه وسلم، فقالوا لها ابنك واخوك وجوزك توفوا، فقالت والله لا أسأل عن أحد إنما أسأل عن رسول الله. خدوها للنبي صلى الله عليه وسلم وبسط له وشافته، قالت له أبي خير أنت يا رسول الله؟ إذا كل مصيبة بعدك هينة يا رسول الله، يروح الولد ويروح الأخ ويروح الابن في سبيل وجودك يا رسول الله. ابني واخويا هيموتوا والأمة مش هتتأثر، لكن إذا مات الدين إذا مات الإسلام كل الأمة تتأثر. فربنا أبدا ما يحرمنا من سيدنا رسول الله ولا من بركات سيدنا رسول الله، وينفعنا وإياكم بما سمعنا. وصلي اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.